التنين سيسيطر على الأرض، والكائنات الفضائية تغزوها. فيروسات مميتة ستنهي البشر، وإن لم تفعل فإن المجاعات والفيضانات ستتكفل بالأمر، وتكتب معها نهاية كوكب الأرض. هذه هي بعض توقعات العرافة العمياء الملقبة بنوستراداموس البلقان للعام 2022. تلك العرافة التي نالت شهرتها بسبب تحقق 85% من نبوءاتها حتى الآن، فاعتبرها الغرب قديسة خارقة ومختلفة عن البشر. شقيقين أمريكيين سوف يتعرضان لهجوم من جانب طيور من الفولاذ. لم يعرف أحد ما هو المقصود من هذه الجملة التي نطقت بها العرافة، لكن وبعد أحداث 11 من سبتمبر أصبح كل ما قالته جليا وواضحا. تنبأت بأن أصحاب البشرة السوداء سيحكمون أمريكا، وما هي أعوام حتى استلم باراك أوباما الحكم. منذ عام 2007 وحتى اليوم شهد صفحة الويكيبيديا الإنجليزية الخاصة بها أكثر من 5 ملايين قارئ، وتحتل اليوم المرتبة الرابعة بين أشهر علماء السحر والتنجيم، وثالث أشهر سيرة ذاتية من مقدونيا، والأكثر شهرة في عالم السحر والتنجيم المقدوني. ورغم وفاتها منذ 25 سنة، إلا أن توقعاتها ما زالت تعيش معنا إلى اليوم. ولدت فانكا في 3 أكتوبر عام 1911 في مقدونيا، واسمها الحقيقي فانجيليا بانديفا جوشتيروفا. عانت في طفولتها من مضاعفات صحية كثيرة، وتوفيت والدتها بعد فترة صغيرة من ولادتها. أما والدها فقد عاش معظم حياته إما في الحرب أو الأسر، تاركا فانكا لترعى إخوتها من زوجته الثانية. كانت في تلك المرحلة طفلة عادية بعيون بنية وشعر أشقر، لكنها امتلكت ذكاء حادا تميزت به عن أقرانها، وبدأت تظهر اهتماما بالأعشاب وتصف بعضها للمرضى. وكانت نقطة التحول في حياتها عندما علقت في إعصار قوي كاد أن ينهي حياتها، ولم يعثر عليها إلا بعد فترة طويلة. وصفها الشهود آنذاك بأنها كانت خائفة وعيناها مغطاة بالرمال، ولم تتمكن من فتحهما بسبب الألم. أجريت لها عمليات عدة وفقدت نظرها على إثر ذلك. بعد هذا الحادث أشيع بين الناس أنها أصبحت امرأة خارقة قادرة على قراءة المستقبل، وبدأت شهرتها بين الناس تصعد خلال الحرب العالمية الثانية. فقد جذبت فانكا المؤمنين بقدرتها على الشفاء، وكان يزورها الأشخاص على أمل الحصول على تلميح حول ما إذا كان أقاربهم على قيد الحياة أو يبحثون عن المكان الذي ماتوا فيه. ومع مرور الوقت تحولت فانكا إلى أشهر المنجمين في العالم، واكتسبت شهرة كبيرة في الأعوام القليلة الماضية، وذلك بسبب تحقق معظم توقعاتها، مثل انتشار فيروس كورونا وغرق الغواصة الروسية كورسك وغيرها الكثير. وينتظر العالم توقعاتها كل عام بفارغ الصبر. فماذا قالت في العام 2022؟ عام الفضائيين والتنانين. توقعات فانكا لعام 2022 ليست أقل غرابة من التوقعات التي سبقتها، فبحسب العرافة العمياء سيتم اكتشاف فيروس قاتل في نهر جليدي سيذوب في الأنهار بسبب ظاهرة الاحتباس الحراري. وكان العلماء قد أعلنوا في يوليو من هذا العام عن اكتشاف شفرات جينية ل33 فيروسا، واحدة منها على الأقل هي جديدة على المجتمع العلمي. يصل عمر هذه الفيروسات إلى أكثر من 15,000 عام، وانتقالا من الجليد الأرضي إلى فراغ الفضاء الذي سيزدحم هذا العام حسب فانكا، التي قالت أن سفنا فضائية تهاجم الأرض في عام 2022 وسوف تقصف المدن وتأسير الأرضيين، كما أن هناك مستعمرة ستبنى على سطح المريخ وستصبح قوة نووية وتطالب بالاستقلال عن الأرض بين عامي 2170 و2256. كما توقعت العرافة العمياء أن مجاعة شديدة ستضرب الأرض بسبب تغير المناخ، وسينتهي الأمر بالناس بأكل الخنافس أو الأوراق أو الطين، وذلك بسبب غزوات الجراد الضخمة القادمة من إفريقيا التي ستقضي على أراضي الحبوب وتنشب على إثرها حرب مسلحة بين الدول.
كما سيسبب الإدمان المتزايد على التكنولوجيا مشاكلا جديدة للبشر، منها أن الناس لن يتمكنوا من التمييز بين الواقع والخيال، وهذا ما يمكن تفسيره بظهور الميتافيرس الذي يعتمد على الاستغناء عن الواقع واستبداله بالخيال، ويمكن أن يؤدي ذلك إلى اضطرابات في الذاكرة والتعلم. ولأجل ذلك قالت فانكا أن الزومبي قد تظهر لأول مرة بشكل حقيقي. أما أغرب توقعات فانكا هو أن تنينا سيسيطر على الكوكب، وسيكون لدى بعض الناس نقودا حمراء، وذلك بعد أن يتحد 3 عمالقة مع بعضهم. فسر المترجمون تنبؤاتها بأن المقصود بالتنين هي الصين، وقد يكون العمالقة 3 هم روسيا والهند والصين. فما رأيك بتوقعات فانكا لهذا العام؟ وكيف تصف تعلق الناس بتوقعاتها وإيمانهم بأسطورتها؟